روسيا لا تشن حربا فقط، بل تدخل دولا دون أن يعلم بها أحد. بوتين لم يطرق أبواب أوكرانيا متسرعا، ويملك الكثير من الحيل غير استخدام الدبابات والصواريخ. عشرات الدول طرق أبوابها فلاديمير بالمال ليملك النفوذ والقوة فيها بعيدا عن أنظار العالم، والنتيجة قوة واتساع وسيطرة بيد رجل واحد. حرب أوكرانيا يمكن القول إنها باتت الكاشفة، فالأحاديث التي تدور من بعدها ليست هي نفسها التي كانت تدور من قبلها. ملايين الدولارات أرسلتها موسكو لأكثر من 24 دولة، والهدف هو النفوذ في تلك الدول وإيصال رجالها للحكم. تقرير أمريكي يكشف المستور بعد حرب موسكو على كييف ويعيد الحديث من جديد عن أموال روسيا السرية. في عام 2016 وبعد انتخابات محتدمة في الولايات المتحدة الأمريكية، وصل دونالد ترامب للرئاسة متفوقاً على المرشحة الديمقراطية هيلاري كلينتون، التي كانت تشير كل التوقعات لوصولها للرئاسة بسهولة أمام مرشح لم يدخل عالم السياسة بقوة. لكن ترامب فعلها حقاً وأطاح بكلينتون ليصل للرئاسة. ليست هذه المفاجأة فقط، بل حدث أكبر هز البيت الأبيض. تحقيقات استخباراتية فضحت المستور. روسيا تدخلت في الانتخابات لإيصال ترامب للبيت الأبيض، وكان الهدف الرئيسي الإطاحة بالمرشحة الديمقراطية هيلاري كلينتون، حيث قال تقييم أجراه مكتب مدير الاستخبارات الوطنية في يناير من العام 2017 إن القيادة الروسية كانت تفضل المرشح الرئاسي دونالد ترامب على نظيرته هيلاري كلينتون، وأن فلاديمير بوتين قد أمر شخصياً بحملة تأثير لإلحاق الضرر بفرص كلينتون الانتخابية وإضعاف الرأي العام في العملية الديمقراطية الأمريكية. وذكر تقرير آخر أن المخابرات العسكرية الروسية قد اخترقت خوادم اللجنة الوطنية الديمقراطية الأمريكية وحساب البريد الإلكتروني الشخصي لمدير حملة كلينتون جون باتيستا، وأحالت محتوياتها إلى ويكيليكس. وعلى الرغم من إنكار الروس لأي اختراق أو تسريبات وقفوا خلفها، لكن الأدلة لدى واشنطن كانت واضحة بأن عمليات روسية هي من نفذت ذلك الاختراق، وأن الأهداف كانت واضحة تماماً أمام الاستخبارات خلال التحقيق. مرت قضية الاختراق تلك وبقي دونالد ترامب رئيساً للولايات المتحدة، وجاءت الانتخابات الرئاسية الجديدة في العام 2020، وحينها حاولت روسيا من جديد. ففي فبراير من العام 2020 ذكرت صحيفة واشنطن بوست أن روسيا تتدخل في الانتخابات الديمقراطية التمهيدية في محاولة لدعم ترشيح السيناتور بيرني ساندرز، وذلك نقلاً عن مسؤولين أمريكيين مجهولين لم تسمهم الصحيفة. وعلى إثر ذلك أصدر ساندرز تصريحاً قال فيه: بصراحة لا يهمني من يريد بوتين أن يكون رئيساً. رسالتي لبوتين واضحة: ابقى خارج الانتخابات الأمريكية، وبصفة رئيس سأتأكد من أنك خارج هذا كله. وأقر ساندرز بأنه أخبر مسؤولي حملته عن الجهود الروسية المزعومة قبل شهر من تقرير واشنطن بوست. وأشار أيضاً إلى أن الروس ينتحلون هويات بعض الأشخاص ويدعون أنهم من مؤيديه على الإنترنت، وذلك لخلق جو من السمية والإساءة لسمعة منافسيه. ومن بعدها استمرت الجهود الأمريكية بمنع أي تدخل روسي في الانتخابات، حتى نجح جو بايدن بالرئاسة ووصل للبيت الأبيض بسلام. لكن ما حدث في الولايات المتحدة فشل يمكن أن يحدث في دول أخرى بسهولة. فأموال روسيا يمكن أن تحكم دولاً، وخططها بالتأثير يمكن أن تغير وجهات نظر وحكام. ففي فبراير من العام 2022 أطلق فلاديمير بوتين الحرب على أوكرانيا، أو ما قال إنها عملية خاصة لقواته في الجارة أوكرانيا لانتزاع النازية منها. حرب فتحت النيران بين المعسكر الغربي والشرقي، وأشعلت الخلاف بين موسكو وواشنطن، حيث وقفت الولايات المتحدة وكل حلفائها في صف أوكرانيا لمواجهة روسيا، ما جعل الأخيرة تستشيط غضباً منهم لتحاربهم في الغاز، وتسبب لهم أزمة طاقة لم يعتادوا عليها أبداً.
الحرب والصراع والتحدي مع موسكو دفع واشنطن وحلفائها لفتح الكثير من الملفات في محاولة منهم لإرباك روسيا في حربها وضرب حتى الداخل الروسي من خلال بعض التقارير. وأخيراً لجأت واشنطن حتى للسر للغاية من بعض تلك التقارير لتكشف أفعال موسكو حول العالم، حيث كشف آخر التقارير السرية التي كشفتها واشنطن عن ملايين الدولارات التي أنفقتها روسيا، إذ اتهمت الاستخبارات الأمريكية روسيا بإرسال 300 مليون دولار على الأقل سراً لأحزاب سياسية ومرشحين أجانب، وذلك في أكثر من 24 دولة منذ عام 2014 لكسب نفوذ فيها، حسب ما جاء في تقرير استخباراتي رفعت عنه السرية قبل أيام. مسؤول أمريكي كبير قال إن الولايات المتحدة تعتبر أن المبلغ المذكور ليس سوى تقديرات بسيطة، وأكد أن روسيا على الأرجح حولت بشكل سري المزيد من الأموال التي لم يتم رصدها، إلا أنها لم تحدد بالاسم الدول المعنية والتي وصلت إليها تلك الأموال. ومن بين الحالات التي وردت في التقرير الذي كشفت عنه السرية قيام سفير روسي في إحدى الدول الآسيوية التي لم يذكر اسمها بدفع ملايين الدولارات لمرشح رئاسي. وقال المسؤول الأمريكي إن الخارجية الأمريكية ستشارك هذه الاستنتاجات مع حكومات أكثر من 100 دولة حول العالم. ولم يحلل هذا التقييم التدخل الروسي في السياسة الأمريكية، لكن سبق لأجهزة الاستخبارات الأمريكية أن قالت في وقت سابق إن موسكو تدخلت في الانتخابات الأمريكية لعام 2016 من خلال استخدام وسائل التواصل الاجتماعي، خصوصاً دعمها لدونالد ترامب الذي أعرب عن إعجابه بالرئيس الروسي فلاديمير بوتين. المسؤول الأمريكي أوضح أن الولايات المتحدة تسعى لمعالجة نقاط ضعفها وتشجع دولاً أخرى على القيام بالمثل. وكان وزير الخارجية أنتوني بلينكن الذي وقع على المستند المنشور قد استشهد بتقرير استخباراتي جديد عن جهود عالمية سرية بذلتها روسيا لدعم سياسات وأحزاب متعاطفة مع موسكو. ورغم ذلك لا تحدد الوثيقة المنشورة أهدافاً روسية بعينها، لكنها تقول إن الولايات المتحدة تقدم معلومات سرية بشأن اختيار دول معينة، وأنها تملك معلومات أكثر تفصيلية لم تكشف عنها بعد، ويمكنها أن تشاركها مع دول بعينها وليس للعامة. التقرير الصادر والذي أثار الكثير من الجدل مؤخراً ظهر من ضمن خطة أوسع تعمل عليها واشنطن، وذلك لمعاقبة موسكو ومحاصرتها اقتصادياً وسياسياً من بعد الحرب الأوكرانية، حيث طالبت إدارة الرئيس الأمريكي جو بايدن بهذا التقييم بعد الاجتياح الروسي لأوكرانيا، فيما أطلقت في ذات الوقت مبادرات عدة لعزل موسكو عن الساحة الدولية. ورغم قلة التفاصيل الدقيقة في التقرير الأمريكي المنشور، إلا أنه يضاف لعشرات التقارير الصادرة منذ انطلاق الحرب والتي تتهم روسيا والرئيس الروسي بالتدخلات الخارجية والفساد داخل الدولة، بالإضافة للتقارير عن الأوليغارشية الروسية المحيطة بفلاديمير في موسكو. ورغم ذلك تعتبر حتى اليوم تلك التقارير ذات تأثير محدود على روسيا التي تمد مشاريعها إلى دول بعيدة عن واشنطن وحلفائها لتعزز من بناء حلفها دون أن يلاحقها أحد. وقد تجبر واشنطن في النهاية على إبقاء تقاريرها سرية، لأنها لن تفلح بشيء أمام روسيا.